حلقة اليوم من ميسون السي الياس كرجع للطبيب، وهاد المطفر هاد الطريفة هاد ال cute جات لعندو للدار كتقول له خصك تاكل ضروري حيت عندك بنت كتسينك وخصك ضروري تبقى عليها. قنعاتو باش ياكل وكلاتو الصوبه ديال الخضره. هي صراحة هاد المطفر ظريفة و gentille ومقبوله و cute. جات اختو ديال الياس نجلاء وقالت لها صافي شكرا بزاف المطفر، تقدري تمشي للدار ديالك، راه انا اختو غادي نقابلو. مطفر مسكينه قالت لها صافي ماشي مشكل، انا غادي نرجع من بعد عندو نشوفو. في هاد اللحظة هادي مطفر كتخرج لبرا وكتفقد داك المكان اللي كان ينتحر فيه السي الياس، وكتسمع شي صداع قدامها في ديك الجهة هذيك. قالت له خرج من عند رب بهاد الحجرة، وهي تخرج ميسون الحريميه. قالت لها ميسون انت هنا والشرطة راه كيقلبوا عليك. ميسون قالت لها ما تسلمينيش. بهار صدمت حيت الشرطة ما لقاتش ميسون، وكتقول له هربت وبمساعده السلطانه. وبقاو كيفكروا انيس وبهار فين هتكون مشات هاد ميسون، شنو نهضر لكم فين هتكون مشات، راه مخبعه. déjà قلت لكم في الاول الفيديو ما تنساوش الاشتراك وال like قناة.